السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جبتكم طبق المتوم بصوص خفيفة. شوفوا هنايا الحمص، ودرت لهنايا بالدجاج بالفخوطه تاع الدجاج، ودرت معاه كفته تاع البقري. انا بالنسبة للكفته انا نعرفوها كيفاش نديروها. حكمت هنا طروفه تاع الهبره تاع البقري، درت توم، درت راني ندير في الحرور ملح وشوية سكنجبير، ودرت فيها معدنوس، وغادي كاع نطحنهم في رحبه باش نوجدها على جهة ونخليها باش هذيك les épices يدخلوا فيها غاية ويطلقوا. انا غادي نحكم هنايا الكيكوطه تاعي باش نديرو فيها باش برخف ما نقعدوش هكا يشدنا كلشي. درت الكيكوطه غادي هنايا صح. هنايا شوفوا الكفتة كيفاش انا درت فيها شوية زيت باش ما توليش تتلصق لي. انا نخلوها على جهة ونحكم الكيكوطه. ربيت فيها جوج حبات بصل وزوج فصوص توم ولا حتى ثلاثة، درت العود قرفه، درت كيقولوا لها هذاك الورقة تاع الرند، وهنايا ودرت الدهان، ما نديروش الزيت باش يطلق لي هذاك ال goût شباب. درت الحمص ودرت مرقتها غاية الغاية وضفت الماء هنا. شوف ما غاديش ندير quantité كبيرة خاطر بالخوف تنشف لي. هنا ونبلعوا عليها غادي على حسب الوقت اللي طيب لي. انا هنايا اولا انا كي طابت ما خليهاش تنشف غاية الغاية، غيدخل هذاك الدجاج الطياب. انا غادي نحكم ديك الكفتة ونديرها هكا des boules ونديرها فيه، منها تعقاد لي ومنها تطلق لي هذاك ال goût شباب، باش قلنا غادي نديرو double goût باش يجينا شباب. هاولا هنا الشكل تاعها النهائي كي جا، وان شاء الله تكون عجبتكم. بصحتكم.